الزوينات والزوينين، كي دايرين؟ مرحبا بكم في nouvelle vidéo في ma chaîne YouTube فدوى vlog. اللي ما كيعرفنيش، انا فدوى vlog، انا فدوى ساكنة في مكناس. la vidéo ديال اليوم اولا concept اليوم، بنات القدام عارفين هاد الصاك شنو غيكون فيه. ف donc الا كان كيعجبكم هاد ال concept ما تنساونيش like، subscribe، commentaire. ما تنساوش الا كيعجبكم ال concept ديالي جيو الانستغرام غنبارطاجي معاكم شنو كاين هنايا. يلا نبداو الفيديو. الفيديو ديال اليوم des produits finis، j'achète ou j'achète pas، باش ما تضيعوش فلوسكم. انا كاينه هنايا باش نجرب les produits جداد ونبارطاجيهم معكم، ولكن نتوما عليكم انكم تخليو لي ال like وال subscribe ديالكم وال comments ديالكم و les compliments bien sûr. قولوا لي كي جاني المنمر وجاية لابسه المنمر وجربت قطيط جديد، شوفوا شحال خنيفي صغير. وسيبو هاد السيت على الكيات، خص تغسلها ويمشي عند الطبيب. سيبو هاد السيت على الكيات، ناكلو ناكلو ناكلو، ديرو بحال شي كيلو د الكفتة، لا نص كيلو هذا. ني توماس، توماس ماما اللي سماتو، حتى قطي الكري ماما اللي سماتو لوكاس، هذا سميتو توماس. توماس يا توماس. المهم قولوا له مرحبا، غتبقاو تشوفوا معايا في les vidéos. donc اول حاجة غادي ندير يدي عشوائية في هذا الصاك ديال SVR من النهار اللي عطاوه لي في البارا، هو ديال les produits في قناتي القديمة والقديمه وقناتكم الجديدة دابا معايا. اول حاجة طلعت ليا it's glycolic acid ديال The Ordinary، it's amazing babe. غي فاش تبغيو تاخذوا ال glycolic acid خذوا ليا ال glycolic acid exfoliant toner، ما تاخذوش glycolic acid toner حيتاش كاين الفرق ما بيناتهم. toner it's toner، هذا exfoliant يعني كيدير لك التقشير. عقلوا عليها البنات، شوفوا هي فين مكتوبة لكم exfoliant toner is the best. كينقي، كيحيد لينا الزرقيه mais مع المداومة. mais ما كنهضرش على دوك الحالات ال graves اللي كتلقايها زرقاء زرقاء كي بطاطا قصبيه. سمحي لي انا ما كنعايركمش، mais je partage avec vous. الحاجة الا كانت خفيفة غادي تحيدها لك، ما كانش خفيفة ما غاديش يحيد لك الصراحة. لا j'achète ou j'achète pas غنشريه، mais تلقى السيد اللي جا كيجيبوا لي original، جابو راه original plutôt. دابا انا دايرة فيه غير ديال Revox. باش كنستعملو. هذا ما كان. الثاني product عندي هنايا، هذا ما ننصحكمش تستعملوه حيت كاين اللي غيوالمها وكاين اللي يخرج لها على وجهها. it's azelaic acid تاع ACM. هذا فاش كان وقع لي المشكل الحبوب، شي نهار ندير لكم فيديو عليه، اولا عندي واحد الفيديو في قناتي القديمة دابا نهزو نعاود نحطو لكم في هذه القناة الجديدة. سقات لي زغبات القط غتوسخ لنا الدنيا. هذا ال azelaic acid لاش كينفع؟ الحموره، التهيجات، اولا كما كنقولوا الحساسية، اولا كما كنقولوا شنو كنقولوا ليها اخرى، la rosée. شنو هي la rosée بالعربية؟ ما لقيتهاش. c'est الوردية. donc هذا كيخرجوا لك الطبيب فاش كتكون فيك هذا ال problème. هو غالي، تيدير 400 درهم، 400 درهم باش شريته. باقا تنعقل كنت مريضه، كان وجهي حاله يرثى لها. اخليكم واحد التصويره هنايا نعيفكم شوية، mais it's الحمد لله دابا it's perfect. عندي حبوبات هنا ديال ال période عادي جدا الحمد لله. غير الا كنتم من الناس اللي جاهم الحبوب وتخلعوا، non عفاكم ما تخلعوش وما تسمعوش الطاقة السلبية ديال الناس والهضره ديال الناس. بغي راسك، شتي والله كون كتبغي راسك ما يبقاش ياثروا فيك داكشي ديال الناس. المهم انا نخلي لكم التصوير وجهي كي كانت. قلت لكم هذا خرجت لي الطبيبة هو والصابونات ACM وبزاف د les trucs في غنى عنهم انكم تعرفوهم. المهم حنايا كنهضروا على هذا حيت كانت عندي داك الحبوب اللي كيخرج من تحت الجلد وتيبقى احمر احمر، عرفتي كتقيسيه كيضربك الضوء. كنت خرجته ليا وقالت لي استعمليه مرة واحدة في السيمانة وشوفي واش غادي يريح لك بشرتك اولا غيهيجها لك. الا هيجها لك قطعية، ما هيجهاش كملي. صراحة الحمد لله ما هيجهاش، وكان كينقص ليا هذيك الحرقة ديال الحبوب. غنخليوها هنايا حتى لشي فيديو اخر ونشرح لكم اكثر. واش نعاود ناخذو ولا ما نعاودش ناخذو؟ peut-être غنعاود ناخذو حيت غنحتاجو. اغلى واجمل حاجة كاينه وعرفتها في 2024، les huiles lavantes pour le corps. البنات حيدوا ليا les gels douche، حيدوا ليا les gels douche les parfums، دوك les gels douche اللي كيتباعوا في كارفور ب 10 دراهم ومن بعد كيولي اللحم كله حبوب. هذا رحمه، كتنقي لك la peau، كتنقي لك les aisselles، كتنقي لك le corps ديالك، كتحارب الحبوب، كتخلي لك le corps مغدي، ما كيتشققش، ما كيتحمرش، ما كتجيكش كما كنقولوا اكزيما او la rosée كما كنقول لكم، و كيحارب لكم جلد الاواسه. please البنات حيدوا ليا les gels douche، خذوا ليا عافاكم les huiles lavantes، راه فيهم حتى هما les parfums زوينين، كاين ديال SVR، كاين ديال La Roche-Posay، كاين ديال شنو اخر، Uriage، كاين ديال Bioderma، كاين ديال Rogé Caballero. It's perfect، it's perfect لجميع مشاكل البشرة. زعما le corps تقدري تستعمليها لشعرك، تغسلي بها شعرك، تغسلي بها وجهك، le corps ديالك كاتبين فيها face and body and hair، riche en eau thermale، testée dermatologique. اش غادي نقول لكم، هاد l'huile lavante خطير، انا كتعجبني SVR هادي والاخرى دابا تعرفوها après. هاي تقريبا ساليت هذا، بقات فيها القطيره. هذا le gel nettoyant ديال Garnier، الجو تغيم وغتبدا طيح الشتا ديك الضبابه د العشية. هذا Garnier فعالية مثبتة، salicylic acid لتنقيه سريعة لبشره معرضه للحبوب، غسول وجل منظف، حمض ساليسيليك، فيتامين سي، مقاوم للاشراقه، مقاوم للحبوب ويعطي اشراقه، تم اختباره من طرف اطباء الجلد. نقول لكم شي حاجة صدمني صراحة، زوين زوين. يعني هذيك 70 درهم باش كنت خديتو، 70 درهم ولا 60 كنت خديتو برومو، ما عقلتش. anyway ما كيهمناش هادشي، المهم انه صدق واعر زوين عجبني. انا la peau ديالي mixte اكا جا معايا، غادي نعاود ناخدو mais ماشي دابا، بغيت ناخدو فواحد ال pack كيديرو هو و le salicylic acid ديالو او السيروم ديالو، بغيت نشوف واش يعطيني ديك النتيجة اللي شكروه الخليجيات. شوفوا البنات انا obsessed with الخليجيات وما كنتيقش اشهار المغربيات، حيت vraiment الاشهار الخليجيات كنلقى عليه بزاف بزاف ديال الحوايج زوينين، تنلقى ردود افعال زوينين. المهم الا كانت شي وحده باغا تجرب شي gel nettoyant جديد تاخذ هذا، surtout الا كانت la peau ديالك mixte à gras فيك الحبوب وعندك les pores، ضروري تكون عندك une routine salicylique داخله في la routine ديالك. خديت ساليت هاد l'eau micellaire، هاد l'eau micellaire من نهار اللي عرفتو قطعت Garnier. علاش؟ Garnier فيه 500 ml وتيدير 85 درهم، هذا فيه 400 ml وكيدير 23 درهم في كارفور، 23 درهم واقفة بلا virgule بلا والو. كنمسح به وجهي، كنستعملو استعمال اخر نعطيه لكم les espadrilles ديالكم سبرديلاتكم ملي كيتوسخوا لكم وكيبانوا بحال توسخوا وداك الشيء، démaquillant في قطينه، في قطينه باش كنمسحو نيت وجهنا ودوزي كتولي سبرديله هكا بحال هادشي تاع جديد واعر. هذا غنبقى نشريه ونعاود نشريه فيه بزاف ديال. انا صراحة وليت كناخذ هذا ال citron mais كنت كناخذ اول واحد كنخرجو ديال l'aloe vera، خديت cucumber من بعد خديت ال fleur وخديت هذا ال citron واعر par rapport prix qualité واعر. ساليت هذا le shampoing هذا ديال فيتايا، هذا le shampoing زوين منتوج مغربي، كيغسل شامبوان كيغسل surtout انا les cheveux ديالي secs ناشفين بزاف بزاف. شامبوان بالموز والسمسم، شامبوان مغذي لجميع انواع البشرة، nourrissant hydratant nourrissant les cheveux nourrissant en profondeur. Le prix ديالو 23 درهم، كاين في كاع. مالي الحوانت تلقايه، تخرجي لحداك تشريه. انا كيعجبني هذا هو اللي ريحته واعرة الصراحه. جربت هذا والزرق ديال الخزامه والحامض كينقي فروه الراس، ولكن هذاك ريحته شوية مزوينة، ولكن هذا ريحته بحال Garnier صفر، واعر واعر. غادي نبقى ناخذو mais ماشي دابا صراحه. ساليت هاد اللعيبة ديال ال Pantene، هذا ديال les cheveux bouclés وناشفين الصراحه، باش يغدي ليا longueur. صراحة ما عجبنيش، ما نعاودش ناخذو. ماشي شي حاجة واو. هذا كنت خديته بشي 75 درهم، ما زوينش صراحه، ما نعاودش ناخذو. ساليت هاد الزويته ديال marque Plantil ديال زيت الورد اللي كنخلط مع كينطا. البنات اللي كيسولوني عليها، هي زويته كنخلطها مع كينطا وكنديرها les aisselles ما بين الفخذين البيكيني للتفتيح، ولكن خاص المداومة لا بغيتي تشوفي النتيجه. ساليت محبوبي وحبي الابدي اللي ما نقدرش نعيش بلا به، déjà خديت واحد، c'est Lactovit. الاحمر والزرق ضروري يكونوا عندي، pardon. استسمح. ساليتو. الا كنتي باغا ترطبي le corps ديالك تحافظي عليه ما ينشفش، جي ولد ايوزه ما يبقاش، خاصك تستعملي هذا. والاحمر، الاحمر réparateur كيتستعمل مرة في الاسبوع، وهذا كندوش به كنستعملو يوميا. ال prix ديالو شي 64 درهم في grande surface. هذا بقات لي فيه واحد شويه، c'est le lait ديال Yves Rocher mangue، احسن senteur عندي، déjà عندي واحد خديتو معاكم. زوين، كنديرو الصباح فاش كنبغي نخرج، كنديرو في le corps ديالي، كندير عليه سبراي وكندير عليه بارفان، كنبقى نهار وما طال ريحتي زوينه. تندور اللي سلمت عليها شنو دايرة ريحتك زوينه، passez ليا le parfum. ها هو هذا هو ال base الاولانية. غنبقى نشري بطبيعة الحال la senteur ديالي المفضله. بقات عندي جوج حوايج دابا هنا. هذا c'est niacinamide toner ديال مينيس، تخربيقه في تخربيقه، الماء والزغاريت ما نعاودش نشريه واخا يبقى غا هو. شريته بشي 60 درهم وقيله، والو الماء والزغاريت. المهم ربحت هاد la bouteille، غنجمع نحلها نغسلها ندير فيها بزاف ديال العشوب وندير فيها الزيت، راه كاتبين فيها اعاده التدوير، ما نعاودش نشريه. تخربيقه. اخر حاجة ساليت le gel nettoyant ديالي le CeraVe ال foaming cleanser normal to oily skin. It's perfect, it's my favorite washes هو و La Roche-Posay. كانت خرجتهم ليا الطبيبة فاش كانت فيا l'acné، خرجت ليا La Roche-Posay، من بعد زادت l'acné قطعاتو ليا، عطاتني la CM صابونه. من بعد قلت ليها راني خديت هذا كنعاون به، حيت الصابونه كتغسلي بها 3 fois par la semaine حيت كتقشر. او صافي خديت هذا، قالت لي صافي خليته وراه مزيان، احسن gel nettoyant la peau normale حتى ال oily skin. غنبقى ناخذو، و déjà عندي ال refill ديالو، غادي نمشي نضرب ليه تعميره ونبينا عليه السلام. وخذوا هاد القيطه، خذوا واحد بقاو تاخذوا ال refill ديالو تعمروه، كيجي moins cher. هذا ما كان، هذا هو la vidéo ديال اليوم. j'espère يعجبكم، j'espère تكونوا استفدتوا. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش like، subscribe، commentaire، ما تنساوش تخليو لي تعاليقكم الجميلة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.